يا صباح الورد، ايش اخباركم؟ شوفوا العمال قاعدين يركبون النافورة. راح البس الحين، توني قعدت من النوم، راح البس واطلع عليهم اشوف كيف يشتغلون. بس كذا فضول ابغى اشوف. شوفوا اللون الاحمر، عشان كذا حطت دانييلا هذه نفس لون اثاث الحديقة. بعدين فكرت فيها الاثاث راح يتغير صح، هذه بتظل فترة اطول. قلت لها يعني لونها دانييلا حطت هنا الشجرة هذه بلون احمر عشان لون النافورة. في البداية قلت اوكي خلينا نغير لون النافورة روح كهربائي. بالله؟ Yep. McLarens، Lamborghinis وحركات. رؤى صح، مناسب للمكان اللي هي فيه، مناسب للألوان الشجر، عرفتوا كيف؟ يلا قومي قومي، الحين الشغالة تجي. يلا خليها ترتب غرفتك بسرعة، قومي. يات مستحيل يا رؤى، يا رؤى. هذه غرفة روبي، شوفوا كيف يا جمالها بعد الأباجورات، شايفين؟ صايرة تجنن، بقى الستاير. يا الله كيف شوفي هذه تطلع صوت، شوف. لا بعد هذا لسه ما شلته. هذه صناعة يدوية، تدرون؟ يدوية، حاطين الصدف عن أباجورة صح؟ زي كذا تكون أحسن، صح ولا لا؟ والله كذا أحسن. صراحة ربنا ما أعرف إيش أحط على هذه الطاولة. أحس الساعة المفروض إنها تنحط هنا عند في ال bedside table، أحسن من الخرابيط هذه. وبس حبايب قلبي، قلت لكم جربها تشوفون صح؟ هنا هذا كله اشتريت لها أشياء راح توصل قريب تنحط هنا. هذه ال carpet من الصوف، صوف 100% وصناعة يدوية 100%، صناعة يدوية. تتذكرون لما قلتوا لي شيلي السرير من هنا وحطيه هنا؟ ها سمعت كلامكم، طلع أحلى. المهم بقى لوحتي، يلا راح تصير غرفتها شيء خرافي، انتظروا ترقبوا. هذا اقتراحكم، شفتوا لما طلبتوا قلتوا لي هذاك اليوم. إن هنا هذه اللوح نفس الشيء أخذتها من سيرينا الليلي، نفس الألوان. أوكي بتنحط فوق سريرها. بس